1, 2, 3. Comme si je n'existais pas. Là. Elle est passée à côté de moi. Sans un regard, j'ai dit à échappant. Tout est pour toi. Voici les belles, les bijoux. Aussi au retour de ton goût. Les fruits bien mûrs au goût du miel. Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes. Oh, Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Aïcha. Tes trésors, moi je vois bien que tout ça. Des barres sans des barres, mais mon âme, je veux des mêmes droits que toi. Du respect pour chaque jour, moi je ne veux que de l'amour. تبكي شباب واو يا عمي يا عمي يا عمي لا تبكي تبكي خليك معاك الله يبارك تبكي خليك جامد خليك جامد اسمي فريد غنام فريد اسمك حلوة فريد بارك الله فيك حبيبي دموعك دي غالية علينا قوي وانت صوتك يجنن وواثق من نفسك جدا وما ببصتش لحد حتى مين لف عشان يبص لك دموعك غالية قوي ما تتكيش لو سمحت حبيبي فريد انت فريد من نوعك شكلك والله يعني شكلا ومضمونا واحساسا وستايل انت مميز فبرافو عليك اليوم اديت رائع رائع جدا برافو انت مبدع وغنيت باحساس وخليتنا نتاثر وبوعدك اذا كنت معي رح نعمل شيء مسار يعني انت كله عقل وحلاوه يعني انت كله عقل وحلاوه لا هو عارف شو بده يختار عارف فريد وين كنت مخبى انت وين كانوا مخبيك يعني كان المفروض تطلع بحقيقه يعني عندك ما شاء الله عندك وقوف على المسرح كانك تغني لك صار لك سنوات الله يوفقك يعني واحنا امامك ولا يغروك بعواطفهم وهذا احلى فريق عندي كلنا كل واحد عنده فريق بتاعه كل واحد عنده فريق بتاعه انا عايزاك تكون معايا عشان انت حساس زي وهنعيط انا وانت كتير وعلى الاقل انت تمسح لي دموعي وانا امسح لك دموعك ابشعر بدني دخيل اجريك ابشعر بدني ما عادش في الحبكه لا ابشعر ايدي هيك يعني اختار مين يا فراولة؟ انا غنيت من قلبي أيه. عشان الاغنيه دي كنت بغنيها وانا صغير وغنيتها انا حختار لي تأفية من اول ما غنيت حختار شيرين يستاهل مبسوطة يا ستي قوي قوي فريد بقى